بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. आयतुल कुर्सी के माशाअल्लाह बहुत सारे फायदे हैं। जरा बंदा 7 मरतबा दम करके अपने घर में फूंक मार दे या पानी पर फूंक मार दे, किसी को पिला दे, अल्लाह ताला शिफा देगा। घर में फूंक मार दे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसका घर अमन और हिफ्ज़ में रखेगा। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।